تعرفي ان لبنك ده شيء متغير؟ سبحان الله، كتير متخيلين ان لبن الام ده شيء ثابت ما بين كل ام وام ولكل طفل، لكن لبن الام ده متفصل لابنك. سبحان الله، تعرفي ان لبن في اول ايام من الولاده بيبقى مليان مناعه، وده اللي بنسميه لبن السرسوب، وبيبقى كميته قليله وبيبقى مليان مناعه واجسام مضاده. بيفضل يتغير تدريجي على مدار الايام الجايه لحد ما بيوصل للبن الكامل الناضج الكامل الكافي لنمو الطفل وتغذيته. تعرفي ان لبنك في اول الرضعه مختلف عن اخر الرضعه. في اول الرضعه بيبقى فيه بروتينات وبيبقى فيه سكريات، واخر الرضعه بيبقى فيه دهون عشان وزنه. احنا محتاجين الاثنين، محتاجين بروتينات للمناعه ودهون لوزن. وتعرفي كمان ان لبن الصبح مختلف عن لبن بالليل. الصبح بيبقى فيه سوائل اكتر، فيه بروتينات عشان تدي الطفل طاقه وتديله سوائل، وبالليل بيبقى مليان دهون اكتر عشان يخليه ينام احسن ويشبع اكتر. وتعرفي كمان ان لو ابنك مولود قبل ميعاده ان جسمك بيبدأ يتغير فيه اللبن للبن اكثر سعرات حرارية ومناعة اكتر. تعرفي كمان ان لو ابنك عيان، سبحان الله، جسمك بيستقبل اشارات من ابنك المريض ده، يبدأ يكون اجسام مضادة ومناعية للمرض اللي عند ابنك بدون ما تحسي وبدون ما تاخدي بالك. في الاخر بنقول ان اللبن ده مش مجرد سائل او رضاعة، ده معجزة ربانية. دمتم بحب وعافية مع اطفالكم. رفيقة امومتك الاولى دكتورة زينب عبد اللطيف، استشاري الاطفال وحديث الولادة واستشاري دولي رضاعة طبيعية وتغذية علاجية للاطفال.